عندي بزاف ما بنت. كيف راكم على الحجر الصحي؟ ça va لاباس، ان شاء الله تكونوا كاع bien. راح نضربوا فيها قعدة خفيف، نروحوا نحو على خاطرنا شوية ونعاودوا نطلعوا للدار. المهم تبعوا معنا الفيديو وبعد نتلاقاو. السلام عليكم. نعيطوا عليهم الدار. السلام. ورانا نحضروا في الوصفة الخارقة. ها رجال شوف دجاج في البنين فيها حجر صحي دير ولا طوماط نروحو نغسلوها. حاجة واعرة خاوتي. ايه شحال عندي ما درت فيديو. الموسم تاع الربيع هو رانا في افريل، وزيد رانا في كورونا. انا مع الكورونا بغينا نحو على خاطرنا شوية، كيما قال لك نحو على خاطركم. تبعوا معنا في الفيديو هذا تاع اليوم. قال لك دير غير صوالح ايجابية. ايوا ما تبقاش تخمم كورونا كورونا، غير الهضرة منا تلفزيون. احلق شوية حره. جبنا كاع صوالح كما راكم تشوفوا، نشعلوا فيها نويره ونقلعوا صوالح هكا. نشوف حبس لهنا، حبس يا ودي، حبسي يا خويا. تشواط ديرة. خلاص شد خلاص خلاص، خلي ما تنام. المهم ان شاء الله هيك تكونوا كامل بخير، ونحبكم بزاف وتهلاو في روحتكم. يا دوك شوية ونتلاقى. كان وجدنا الحار ها في ال sachet، نديرو مرقاز يطيب كالعادة. المهم نديرو المرقاز يتشوا و كجي في البنين نديرو. هكاك شغل يتشوا، تشوا غير في غرزو، غير في غرزو يطلق في هاد الريحة تبكي. تيكون في الحار. ولا اروع. ورايح طايب شغل في البنين، شغل ماشي تاع الزربه وكاع، كان طايب في غرضه. شغل هكا ديرها في الجول يا معرس، ديرها في الجول. ستيكو les sandwichs، ايا تبعوا معايا. دوكا عبوكش عندنا حوجيانا على يا البيت تضرب لها شوية فريت. نتقاسم معاكم البن ساندويتش واعر. دقيقة بالمعدوس وهكا ساندويتش مبريسي على الهواء أطهر. يا بابا احكي لك في يولي قرمش. يا لطيف، وموراها مازالت la suite الدجاج فاهم يا ودي كحلة، ومن بعد الكوكا يا بابا يا لطيف. يا بابا يا وليد يا وليد، ها معاك ها واعرة. واش تقول لهم؟ بعد فيها بارتية فوزي ولا ترقد؟ اليوم بعد نلعب يلعب. هيا من بعد شو هي وين؟ كنت رايح و ما خليناكمش في قلبكم وما خليهاش في قلبي، ضربوا فيها عمر ولوف نحن شوية دجاج ونطلعوا زين. هاي الساعة شحال؟ هاي 3 بي 3 ديال الناس كاع في الدار وتريح تعوم، ماشي ممكن كاع، ماشي ممكن. ما خليها في قلبي، ما خليها في قلبي. اقسم بالله العلي العظيم غير حنون تقول دي واحد انتعاش دير. حنونة ولا غير حنونة. المهم صحتنا وبصحتكم، اللي غيرناه يسمح لنا والله. بغينا نجوزو معكم وقت شباب ونلهاو شوية، ننساو شوية المرض، ننساو شوية الصوالح. ان شاء الله ربي يعافيكم وربي يعافينا، ربي يفضل علينا وعليكم ان شاء الله. ربي يحفظ بلادنا ويحفظ فيكم. نتلاقاو في فيديو. Get, I can drive it.